المحبة والنقاء نرقى مشهد صغير جدا، نأخذ الداعية إلى مكان صغير يشاهد كل مسيرة حياته وكأنه يصنع رحيله لوحده إلى المشهد الأخير. كيف حتكون ردات فعل الشيخ؟ هذا ما سوف نشاهده في لقطة المشهد الأخير. خير الدعاة مع الشيوخ لله تحيا في شموخ طوعا وللمولى رضوخ للخير. كان الداعية الدكتور عائض القرني رحمه الله جامعا للكثير من العلوم في العقيدة والفقه والتفسير والأدب والشعر، حتى قالوا عنه إنه موسوعة عصره. كان رحمه الله يحمل منهجا أصيلا في دعوته، واسعا في معرفته، بسيطا في طرحه، متنوعا في مجالاته، مع جمال في عبارة وابتسامة في قصة وشعر في موقف. أضاف الدكتور الشيخ عائض القرني رحمه الله على المكتبة العلمية أجمل وأروع المؤلفات، والتي كان لها الأثر في ثقافة الجيل، وخاصة تحفته العلمية الأدبية لا تحزن. كان الداعية عائض القرني رحمه الله يجوب العالم لتبليغ دعوة الله، وكأن وظيفته الحقيقية هي الدعوة إلى الله تعالى. رحم الله الشيخ عائض القرني، وتقبل الله منه كل عمل، وجمعنا الله به في أعلى الجنان. وعلى المحبة والنقاء نرقى بأحلام الشباب، نرقى بأحلام الشباب. السلام عليكم دكتور عائض. السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. سلمك. بعد هذا الموقف الذي ممكن يمر علينا كلنا، هل الدكتور عائض راضي عن مسيرته؟ وما هي الأمنيات التي يتمنى أن يحققها الدكتور عائض قبل أن يصل إلى هذا الموقف؟ أولا والله يا أخي أنكم أبكيتموني بهذا الذي شاهدته، لأني تذكرت ارتحالي ولقاء ربي وأنا مقصر ولست براضي عن مسيرتي، بل أشعر بالنقص والتقصير، وأريد أن أحقق التوحيد وأحقق التوبة والإنابة إلى رب العالمين سبحانه وتعالى، وأريد أن يسامحني الخلق من أسأت أن يتجاوزوا عني، يتجاوز الله عنهم، وأن يدعو إخواني المؤمنين والمؤمنات. لكن والله إن هذا الموقف إنه مؤثر في حياتي جدا، وأنكم أعدتوني إلى حياة اللقاء الواحد الأحد والقبر والميزان، فنسأل الله أن يجينا ويسامحنا دكتور محمد. بعد هذا الموقف ممكن يا شيخ ماذا تقول لأسرتك؟ أقول لأسرتي سامحوني على كل تقصير، فأنا كنت في الدعوة وكنت أجتهد وكنت أحاول أبث، أقول كلمة أو أقول دعوة أو أقول حديث. سامحوني أني ما حضرت معكم بعض المناسبات اللقاءات، وأنا أقول وأنا صادق أني أشعر أني أذهب في العالم الإسلامي وأجد الإخوة يحدثوني عن حق الأسرة. حتى في السواعد الدكتور صقر كان يحدثني عن ضم الأبناء واحتضان البنات، فأقول سبحان الله أنا قصرت، لأن بناتي قد لا يشاهدوني كثيرا بالأشهر، لأن يعلم ربي أني أجتهد وغيري، وأقول لعلي أبلغ كلمة، فأقول سامحوني أني ما حضرت بعض يعني الجلسة، الطعام، الأنس، الفرح اللي تعيشونه أحيانا، أواسيكم أسمر معكم، لكن العذر أني أقول آسف لكم واعفوا عني عفى الله عنكم وادعوا لي، وأنتم تشاهدون أني أجتهد، لكن على الله التكلان سبحانه وتعالى. ماذا تقول لأصدقائك بعد هذا الموقف؟ أقول لأصدقائي لا تنسوني من دعوة طيبة، فإني كنت أحبكم في الله، وأنا أني سوف أدعو لكم بظهر الغيب. اذكروا أخاكم أنه مقصر ومذنب، ولكن كان يريد الخير وأنه أجتهد، وهذا اللي وصل إلى اجتهادي. لكن يا أصدقائي العذر وطلب أيضا العفو منكم، العفو العام عني وعن أمثالي، فإني كنت أحبكم في الله، ولعل أنا دعائي لكم وحبي لكم يشفع لي كل تقصير أو كل خطأ. وأنت دكتور محمد أقرب الناس مني وأحبهم إلي، وأنت دائما تعفو وتسمح وتحلم لنا، ونحن تعرف مع شدة العمل أو مع المحاضرات ونجد فيك وفي أمثالك الحلم والصفح. وأنا أذكر الشيخ بن باز أني كنت عاتبت في مسألة فقال سامحك الله سامحك الله، لا زالت ترن في ذهني إلى الآن.
ماذا تقول لمخالفيك يا شيخ بعد هذا الموقف؟ أقول لمخالفي طبعا من المسلمين عفى الله عنا وعنكم، والله ما أردت إلا الخير، ولعلي لم أجرح عرض أحد منكم أو أتكلم عن شخصه، ربما اجتهدت أنا، لكن إن كان فالحق هو مرادنا، وأنا والله ما أريد أن يعذب أحد من المسلمين. أقول حتى لمن خالفني أو سبني أو اغتابني أو شتمني، سامحك الله وعفى الله عنك ورحمك، لعل الله أن يرحمني وإياك، ولن أطالب أبدا بحقي، بل سوف أسامحك، لأن الله عسى الله أن يعاملني بالمثل، فإنه يسامح من يسامح سبحانه وتعالى، ويعفو عمن عفى ويغفر عمن غفر، وربما كان الخطأ في جانبي أنا. أخيرا بعد هذا الموقف ماذا تقول للوالدة؟ أقول للوالدة وهي أحب إنسانة في الحياة إلي: شكرا يا والدتي، وقريبا أقبل أقدامك وبشرك. كلمتها وأنا في السواعد هنا واتصلت، وهي تدعو للجميع وتسلم على الجميع، وأبشرك أن من عادتي إذا لقيتها في الغالب أنزل على الأقدام وأتحامل إلى نصل الأرض وأجد أن عبادي، لأن الجنة هناك ويعني الفوز هناك، والله ما دعت لي دعوة إلا وجدتها أمامي، تفتح أمامي الأبواب والفتوحات، وأقول هنيئا لمن عنده والدة أو والد باقي على قيد الحياة، فاغتنموا هذه الفرصة السانحة وهذه العطية الربانية، والله قبلها على كف الوالدة وقبلها على قدم الوالدة، أنه خير من ملك الدنيا ومناصب الدنيا ومال الدنيا. وقريبا يا والدتي سوف أحضر إن شاء الله، عسى الله يبقيك ويبقيني حتى أقبل أقدامك، وعسى دموعي تغسل أقدامك، تغسل التراب على أقدامك طالما تعبتي وسهرتي، وهي تتابعني وأنا في السواعد هنا تتابعني، كيف أخباركم متى تعود؟ والله هي المشغولة الوحيدة في العالم عني، وكأنها لا تنام حتى أنام، وحتى أخفي عن التعب وأخفي عن المرض، لأن سوف تمرض مباشر أصلا، وإني أبلغها بمسرات أحيانا ما أصل إليها، لكن ينشرح صدرها وتتفاءل وتأمل. فهذا ما أريد أن أقوله لأمي والدتي. هل هذا الأثر الذي رأيته هو دعوة لصناعة الرحيم ونحن في الدنيا؟ والله شوف، إني مررت بمحاضرات ومئات المحاضرات، إن هزني هذا، لأنه يعني كان المشهد يعني فصدمني المشهد، إني سوف أرتحل وإني ألقى ربي، وكأني أنا مع المشيعين لجنازتي، وأنا تصورت إني على النعش، يعني ماذا يقال عني، كيف ألقى ربي وأنا مقصر وأنا مخطئ وأنا مذنب. صراحة يعني صار موقف لا أنساه، يعني دقائق في حياتي يمكن أبلغ من كل قصيدة وكل موعظة وكل كلمة، مثل ما يقول أمير الشعراء: قد يضيق العمر إلا ساعة وتضيق الأرض إلا موضع. هذه الساعة مؤثرة جدا يا دكتور محمد. تلك السواعد